النسوان يعني يلي ختيارية يما بيركضوا، صبايا ما ختيارية. فيك تشتركي. في. إذا ختيارية بدهم يركضوا ورا بعض، وهاي تقيل وهاي تقوم. بس هاو ختيارية حرام، هاي اجرها كسرت بيو هيك، هيدي وركفك وماشي كده. لا ما بصير ختيارية يروحوا يركضوا من وين رح يعملوا هالركضة كلها؟ والصبايا بيركضوا، الصبايا ما بيهمهم. اركض اركض اركض. 26 أيار 2013، اركضي معنا بسباق التحدي للسيدات.